وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شلونك ابو حيدر؟ الله يحفظك ويوفقك. شو اخبارك؟ والله الحمد لله. ابو حيدر، عرفنا بسيرتك الذاتية، انت منين؟ أنا أسكن اسمك اول مرة. اسمي، بسم الله الرحمن الرحيم، الاسم طارق قاسم حنش، الملقب في جدي حنش، أكبر كذاب بالشرق الأوسط. زين، من يا عمام انت؟ أنا من الغزي، أصلي غزاوي ابدوي. والنعم، بدو انت؟ ابدوي. عشيرتكم من كم نفر تتكون؟ تتكون حمالين السلاح 1,200,000,000، المطهرون 500، المطلقات 3 مليارات. ليش؟ حمالين السلاح 76 مليار. شنو؟ والله. كم واحد انتم؟ شي نصين؟ أصلنا 14 و637. مليار. مليار. زين، هاي ما حد يندق بيكم انتم؟ يا عندك بيه. لا. لا، شو اسمه، لا، راشدي راشدي، لا طم خريزه طم خريزه، نموت العراق كله. الله اكبر. والله تحسن. وين ساكنين؟ ساكنين حاليا بليبيا. بليبيا؟ إيه، انا ليبي. إيه، يصير جدي ابو امي القذافي، اي والله. اي. شو اسمه؟ ابو امي القذافي يصير. لحد الان ذاك اليوم كضوا خالي ابن القذافي. كنت ايش تسوي بالعراق؟ والله انا رجال يعني لا. لا، وين قاعد؟ رجل اعمال. والله انا صحفي. صحفي. اي، اجيب الاخبار الزينة واخذ الاخبار المو زينة. ليش؟ انطيها للوادم، للاذاعة والتلفزيون، وانقل الحدث مباشر. كان هسه وقت الانتخابات جيت للعراق؟ لا والله، قبل الانتخابات جيت باسبوع، وان شاء الله راجع بعد اسبوع راجع. الطيارة هسه حاليا كابريته مالتها قايم ولا يسوي. انا اخوي زيت. يم ياس. يم ياس؟ اي. خوش، هو رب رب. هو المربرب، إي. اقول لك. لا، المربرب تو سوالي الستيرن مال الطيارة. والله. زين، انت مالك نية ترشح؟ والله انا رشحت العام، بس ما صارت الشغله. شنو برنامجك الانتخابي؟ ايش كنت يعني شو تسوي ما تسوي المواطنين؟ والله المواطنين انطيتهم يعني الشيء يحلمون به، ما ما قبلوا. لا، حصلت باقوا غراضي وطوني كان يمكن خمس اصوات. ليش؟ اي والله. ليش؟ ما لنا خمسة اصوات. شو تسوي؟ ما اقدر اغلط عليهم، تلفزيون وشاشه واحنا قدام المواطنين، يعني ما يصير تغلط عليهم. خاف ما سويت لهم شيء. لا والله، اعطيتهم شو اسمه، اعطيتهم الملابس السوداء لعاشور. واعطيتهم الكميات واعطيتهم الفلوس والسيارات، والما متزوجين زوجنا 1600 نفر، ها، والما متزوجات زوجناهم. حتى النسوان. واعطيناهم المواد الكهربائية مثل القلوبات، مثل السبالت، مثل البنكات، مثل المبردات، مثل التلفزيونات، الدشات، كل شيء اعطيناهم. زين، منين جبت من سجاد؟ لا اخوي، ارسلهن الينا تاجر اسمه سجاد سلمان من ابو ظبي. والله. من ابو ظبي. هذا رجال يعني شغلته كلها اصلية. يا سبحان الله. أي. سجاد اصلي اسمه. سجاد اصلي، يعني هذا لا تحكي، لا تحكي، ما تعجز تعجز تعجز. كل ما تروح على الاسرع قال لك اصلي. شنو اصل؟ كله اصلي، شوف. زين، المخازن هذا السبب سميناه سجاد. المخازن مالته بسوق يسمونه مخازن؟ بسوق الدور بالامارات. والله. مقابل. هو اهله بهرثستان. هرثستان. اي. خوش. اي، واحنا بخدمتكم ابو شو اسمه.